السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيباتي، لا تنسوا الاشتراك والدعم لحتى يوصلكم الجديد، وأهلا وسهلا فيكم في وصفة اليوم. وصفتنا اليوم فيها دجاج ورز بسمتي. إن شاء الله يعجبكم، وصفة سهلة، تابعوني. عندي هون قطعتين دجاج، بنضيف عليها بصل بهذا الشكل، ورق الغار، ونزيد عليه ماء، ونضيف عليه شوية ملح، نضيف شوية زيت، تقريبا معلقة زيت، ونخليه لحتى يستوي الدجاج. راح نخلي الدجاج هون يطبخ لغاية ما يستوي، وبعدين بنعمل الرز في طنجرة تانية. عندي هون طنجرة راح نعمل فيها الرز. هنحط شوية بصل ناعم، بنضيف حبة لومي ميبس، وبنضيف ورقة الغار وحدة، ونحط شوية زيت لحتى نقلب فيه البصل. الرز هون عندي أبيض، نضيفه على البصل اللي حطيناه، نضيف معلقة 7 بهارات، معلقة صغيرة، شوية فلفل أسود، شوية كركم، شوية ملح، ونحرك. نضيف عليه شوية زبيب، راح نضيف مرق الدجاج طبعا بعد ما صفينا البصل، ونغطيه ونخليه لحتى يطبخ. طبعا ما بنحركه، بنخليه بس هيك شوي دوجه بس، ونخليه على نار هادية كتير لحتى يستوي وينشف. هون حبايبي راح اعمل خلطة الدجاج، فيها شوية فلفل احمر، فلفل اسود، بنحط شوية طماطم، معجون طماطم، شوية خل،
شوية بهارات مشكلة، نزيد عليها شوية زيت، نخلطها مشان ندهن فيها الدجاج حتى يتغير اللون تاعه، يعطيه اللون الذهبي.